السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد. اليوم الفيديو اللي غادي نديروه هو واحد المكياج خفيف اللي كنديروه شاك جور. غادي نبارطاجي معكم المكياج ديالي ولي زاستوس اللي كندير. اللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك دابا يشترك ويفعل الجرس باش يبقى يوصلوا اي حاجه كنديرها. اوكي، على بركه الله هنبدا باول حاجه كنديرها. هذا مكياج يعني اللي كنديروه كل نهار. اوكي، يعني ماشي شي حاجه اللي فرابون اللي باينه اللي اتيرونت. الوغ مكياج خفيف. الوغ اول حاجه كنديرها هي ليكران ديالي، وليكران ديالي هو هذا سيتافيل. هذا بور لا بو سنسيبل، حيت كما كتشوفوا انا راه عندي لاكني، وهاد الايام هذه كلها هذه دابا تقريبا 2 سيمانات كليت شويه البيض وناض خرج لي عاوتاني. ايوا هادشي اللي عطا الله. المهم لابو ديالي انا ما دايره حتى شي حاجه، دايره كريم دو جور نيفيا سوان دو جور صافي. هاد المكياج هذا راه ما تنخدم فيه لا لي بانس ولا حتى شي حاجه. اوكي، زعما في الدهين. اما الحوايج اللي بودغ راني ضروري غتحتاج لها سميتو. انا كيكون بزربه كتعرفوا الصباح كتمشي للخدمه خصك طير، وضروري مثلا كاع حتى ما درت حتى شي حاجه راه ضروري غادي ندير غير ليكران ديالي ولا بدا ميمكنش نخرج بلا بها. درت هاد لابوند هادي ديال الفوطه لانني ديما كنوسخ لي شال ديالي. هادي تصلحت صبنت لي خضيه. وهنا قبلت واحد المرايه. ثاني حاجه كنديرها هي لا بيبي كريم ديالي، هذه ديال اوا اللي ديما تندوي لكم عليها. صراحه رائعه، نتوما غادي تشوفوها كيفاش دايره. انا غنشوف لتحت غير على حساب المرايه. الوغ كنخدم يدي. هانتوما هي ماشي شي كوفرانس، ولكن انا بالنسبه ليا شاك جور صافي مزيانه. الوغ ثاني حاجه كندير هي هاد لانتيسيرن هذه ديال ميبلين لا ريفيرونس 20. كيسولوني ديما على لي ريفيرونس كنسى ما نقولهمش دائما. الوغ هنا ايوا السنطيحه. وركزوا على هادو وما توصلوش للقنت باش العين ما كتصغرش كتبانش صغيره. شتو لا بريانس ديال هذيك لا بيبي كريم. الوغ طبش نايفين كنستعمل هذا كار ديال افون ديال جولي رويال. حاجه اخرى اللي كنديرها ضروري انني نصوب حجباني، حيت حجباني خفافين بزاف. الوغ كندير هذا ديال اسانس اللي وريتكم راه عند المهدي اللي في انا سمول. هذه لا ريفيرونس ديالي 02 براون هادي. الوغ غادي نطراسيهم دغيا نقادهم. لاستوس اللي غادي نوريكم هي كيفاش كيبقاو الحجبان مفيكسين هي بهاد لا بودغ ليبر ديال ديرماكول، حتى هي راها عند المهدي. تلقاوها انا خديتها من عنده براه ب 120 درهم. كاينين شي حاجه ما قل، كاينه ديال اسانس راه رخيصه. انا غنوريكم لاستوس كيفاش كندير لها. كنشد هذه كنخليه هنا
اللي وراتها لي واحد خبيره ديال التجميل. كيبقاو مفيكسين النهار كامل، قاد بحال اللي درتي لهم لابودغ. الوغ حاجه اخرى، طبعا انا راني يعني كنتاخر لانني الكاميرا وهذه ولكن نتوما راكم فهمتي مرايه قدامكم، لا كوافيس قدامكم كلشي. الوغ غادي نفيكسي وجهي ولا غير تحت عيني بعد نوبه، ما كنفيكسيش وجهي كامل بهذه ديالي اللي ديما تنقولها لكم ديال افون زوينه. هذه لا دو بارفيت ديال ماك، بحال الناس اللي جربوا ماك تيقول لك راهم بحالها وبزاف ديال الناس كيقولوها. لا ريفيرونس ديالها هي هذه، ها هي. الوغ غادي نوريكم دغيا لكم كيما هذا. راه انا فاش نكون كنصوب راه ما كنهضرش يعني. وطبعا ما تبودريوش وجهكم بزاف حيت ما بقاش طوندونس لا بودر بزاف. الوغ غادي نكمل انا دغيا ونرجع لكم. انسويت كندير البرونزر ديالي غير باش كنبين الحياه في الوجه ديالي حيت انا صفراء فيا فقر الدم. اش كيت عليكم وجهي ولا طام ديالي صفر بال. الوغ ضروري كندير برونزر. كندير هذا ديال يانان دوان، لا ريفيرونس ديالو 10 هاهي. الوغ غادي نديرو بزربه، ماشي داك لو كونتورين ولا شي حاجه، لا غير كنحفر به شويه. حاجه اخرى، واحد لاستوس، انني كنحفر عيني نيت بالبرونزر حيت انا كنكون مزروبه مثلا الصباح للخدمه ولا شي حاجه، كنكون مزروبه بزاف. الوغ كندير البرونزر كنكروزي به حتى عينيا. هانتوما كيجي زوين لان كتكون دايرو في الحنيكات، كيجي داكشي متناسق. دابا غادي نجيو ليطاب كود كار اللي ضروري خصك ديرها، هي الايلاينر اولا شي كريون ولا شي حاجه ضروري باش تبرز العين ديالك. ولا كود كار ديالي ديال هاد الصيف هو هاد الكريون هذا، راه كاين في لاباج ديالي، غنخليها لكم في صندوق الوصف. فريمون رائع. عندي ديال يانان دوان، عندي ديال تكنيك، جربت بزاف، عندي ديال ميبلين. هذا والله القسم شي حاجه خطيره. عرفتي مات تعطي داك ليفي مات ووتر بروف هو اصلا. الوغ غادي ندير الايلاينر بزربه وغنرجع لكم. انا قدامي المرايه، ما يمكنش نصوب بالغطوط ديال التليفون، صعيب عليا الحال. هذه هي الريزولطا فينال ديال الايلاينر ديالي. هانتوما شوفوا مات زوين كحل انطونس. وطبعا ضروري ملفي ديال الماسكارا. غنصوبها دغيا حيت بوغ شاك جور ما كديرش الماسكارا اللي غادي هذه البيك شوت خطيره حتى هي، خديتها من عند المهدي في انا سمول، كانت بروموسيون 100 درهم هي والكريون ديالها. الوغ ليطاب فينال اللي كيبغيها كلشي هي البلاش. صراحه لي زيطاب كلهم كيعجبونا. غادي ندير هذا حيت مات، حتى هذا ديال لا مارك اوا بينك زويبن. الوغ كندير هكا عاد كندير في وجهي.
اوكي شوف المرايه نديرو ضحيكه، ديرو هكا ما ديروش راه فريمون الا شتي شي واحد مشيتو عنده صوب لكم وجهكم ولا صوب يعني شي ميك اب ارتيست ولا شي وحده ودارت اوف عرفوها بعفونه. حيت راه سميتو حيت الداخل عندنا في ذاتنا راه غير بكتيريا نفخ من هنايا ننتقل داكشي ما هما شتي الحواله ديال العيد وما بقاوش كيديروا لهم داك اوف صافي ولاو كيسلخوهم هكاك اولا كاينين بومبات هكا كينفخوا بهم. وضروري من الحاجه ما كلشي ضروري هو الغوج لافغ. انا درت في الاول البوم لافغ ديال افون اللي وريتكم، دابا غادي نمسحو باش غادي ندير غلوس لي مات هكا. والغلوس اللي غادي ندير هو هذا نيس ديال او هذا لا ريفيرونس تيز، شوف هكا تيز. هذا هو شويه غادي نشوف. كان هذا هو اللوك النهائي ديال المكياج ديالي ديال شاك جور. خطوات لي بسيطه سهله وكتعطيكم لو روندو زوين، كيبان المكياج ديالكم نقيقي. الوغ الا عجبكم هاد لا فيديو خليو لي لي كومونتير ديالكم، والله القسم لي كومونتير ديالكم كيفرحوني بزاف. خليو لي لايك وما تنساوش تابوناو معايا في لاشين باش يبقى يوصلكم الجديد ديالي كامل. الوغ خليكم في راحه الله الى فيديو قادم ان شاء الله.